بالسيف. قلت لها زيدي تهضري كلمة قبيليه نقتلك نأدبك، اياكي زيدي تهضري كلمة. برا كي نخرج ندير بها، نقرا بها علم ما عندهاش، مش حامله العلم، نقرا بها تكنولوجيا مش حامله تكنولوجيا، نروح بها للخارج باش نهضر مع اللي في الخارج ما يعرفوهاش وما يفهموهاش. طلبنا رئيس المجلس الشعبي الوطني بأن يتدخل، ولا يمكن لهذه المرأة أن تواصل وجودها في برلمان يمثل الجزائر.